مثل ما تعرفنا أن الكوليسترول إذا نوعين من الكاريرز اللي هي اللو density والهاي density. إذا كان ينقل بواسطة اللو density lipoprotein فيسموه low density lipoprotein cholesterol. same thing for high density lipoprotein cholesterol. طبعا شفنا الميكانيزم of regulations level of cholesterol اللي ممكن تكون بالجسم. أيضا أكو regulations ثانية ممكن تحدث لمستويات الكوليسترول. هي تنعكس من خلال regulations of lipoproteins اللي هي الكاريرز للكوليسترول. Both regulations could be make a good controlling for the level of cholesterol and triglyceride in general. بالنسبة لل levels of cholesterol and triglyceride, two main disorder could be happen. يعني نوعين من الخلل ممكن يحدث. إما يكون عندي too high so dyslipidemia معناته الجسم غير قادر على هضم الدهون أو استخدامها وبالتالي ينتج تراكم عليها، أو too low اللي هي hypolipidemia وهي أيضا نوع من أنواع فقدان الدهون، طرحها خارج الجسم وعدم المقدرة على يعني الحفاظ عليها، وهذا أيضا راح يسبب مشاكل. نسبة الكوليسترول والترايغليسيرايد through the days could be change and could be vary. بالنسبة للكوليسترول ممكن يتغير خلال اليوم الواحد by about 10%, while triglyceride could be vary up to 25%. يعني ممكن يتغير نسبته 25%. Okay. Levels of lipid maybe become abnormals because too many factors, multi-factors could be affect. يعني عوامل كلش هواية تأثر على مستويات الليبيد داخل الجسم، تؤدي إلى تغير مستواه. من هاي العوامل هي الأيجينج، طبعا العمر فت عامل كلش مهم. virus disorders ما inheritance one مثل ما شفنا، الأمراض الوراثية اللي تصيب أو الطفرات اللي تصيب اللو density lipoprotein receptors واحدة من عندها. ممكن في certain drugs يسوي فد abnormality بالكوليسترول and triglyceride levels. ممكن اللايف ستايل هي بحد ذاتها، وممكن مثل ما شفتوا بالكيسات اللي أخذناها خلال الأسبوعين الماضية إنه مثلا smoking, consuming diet highly fat, inactive as a physically، يعني ما عنده نشاطات رياضية، ممكن يكون overweight الوزن كل شيء يأثر، sedentary lifestyle, alcohol abusing and that sort of thing. كل هذه عوامل تأثر ممكن تسبب ارتفاع نسبة الكوليسترول والترايغليسيرايد بالدم. As a complications for abnormality للليبيد profile، طبعا in general هو الليبيد profile panel يستخدم for assessment the development of cardiac disease. هذه ممكن تكون atherosclerosis، ممكن تكون heart attack or strokes. any abnormality بالليبيد profile راح تنعكس بهذه الأنواع من الأمراض. Generally high total cholesterol, particularly at a high level of low density lipoprotein ممكن يزيد risk of atherosclerosis. مثل ما طلعنا بالمحاضرات النظري إنه إذا صار ارتفاع باللو density lipoprotein cholesterol فهذا يعتبر good indicators for atherosclerosis. لكن please keep in your mind that not every increasing بالكوليسترول ممكن يعكس الأثيروسكلروسيس أو heart attack. عندنا لأن احنا عندنا two types of cholesterol، عندنا الهاي density واللو density. اللو density انصعد اوكي هذا good indicators، لكن الهاي density lipoproteins cholesterol لو صعد هذا ينطي الدلالة للهيلث بالعكس health heart. الترايغليسيرايد مو كلش تأثيره على الهارت اتاك، ما يعتبر فد good indicators إلها، لكن ممكن يعتبر indicator للبنكرياتايتس. بالنسبة للmeasurement of lipid profile in general could be measured as a form of fasting lipid profile. طبعا الفاستنج ممكن يكون between 9 to 12 hours حتى ينطي indicators أكثر، ما عدا
ترايجليسيرايد يوصى بأن تكون بوست برانديال، يعني التست مالتها يكون بعد وجبة الغذاء على مود تعكس real value of circulation triglyceride. حنتعرف إن شاء الله يعني in couple of slides على more details. كأوردر للابنورماليتي أو measurement الابنورماليتي of lipid test ممكن يؤدى طبعا مثل ما قلنا إنه هو screening tool، ممكن يؤدى لكل الأعمار. الأعمار أو الأشخاص اللي عندهم risk factor should be done regularly، و fasting للأعمار أو الأشخاص اللي عندهم risk factor نسويه fasting. للأشخاص اللي ما عندهم risk factor مجرد checking ممكن يكون fasting، ممكن يكون عفوا non fasting، وممكن يؤدى بأعمار مختلفة. بينما الديسوردرز اللي يصير باللايبوبروتينز وينتج عنه أيضا هايبرليبيديميا هي مثل ما طلعنا عليها بالفريتروكسونز كلاسيفيكيشنز هي 5 أنواع. شملت in generals يعني بس شوي هيك على السريع التايب 1 disorders اللي يكون يشمل الاندوجينيوس هايبر ترايغليسيرايد. طبعا هذا راح يسوي فد نوع من الفات induced lipidemia وينتج عنه هايبر جايلومايكرونز. هذا طبعا manifestate بالchildren's واليانج adult، وعادة يكون يعني good indicators for atherosclerosis. النوع الثاني هو هايبر لايبوبروتينيميا اللي يكون inherited disease، والكاركترستيك مالته تكون هي ارتفاع elevated بالlow density lipoprotein. النوع الثالث هو أيضا هايبر لايبوبروتينيميا لكن راح يكون سببه هو accumulations plasma of beta very low density lipoprotein اللي هي rich بالtriglyceride، وهذا less common to be familial disorders. النوع الرابع والخامس اثنيناتهم هم هايبر لايبوبروتينيميا، لكن الاختلاف بيناتهم انه النوع الرابع يشمل الاندوجينيوس triglyceride only going along with hyper libri beta lipoproteins. اوكي فيشمل الاندوجينيوس ترايغليسيرايد، بينما النوع الخامس يشمل الاندوجينيوس والاكسوجينيوس ترايغليسيرايد. اوكي وراح يتميز بصعود هايبر لايبوبروتينيميا اللي يكون ميكس بين يعني صعود الترايغليسيرايد هايبر ترايغليسيرايد وهايبر لايبوبروتينيميا للبيتا برو لايبوبروتينز. يرافقها شنو؟ حيتميز بشنو؟ تتميز انه يرتفع وياها الجايلومايكرونز ايضا. فهاي الديفرنس between ال 5 types of lipoprotein disorders. اوكي اذا الان نتكلم عن الليبيد بروفايل تيست. طبعا الليبيد بروفايل تيست ممكن تؤدى as a panel lipid or individually. البيشنت لو طبعا حسب الساينس والسيمبتومز اللي ظاهره على البيشنت، لو كانت ظاهره عليه اعراض طبعا بناخذ بعد ما يؤخذ الهيستوري واللايف ستايلز والفول انفورميشنز، ممكن نسوي individual test for cholesterol initially، يعني بالبداية نسوي order للكوليسترول. ولو ظهر الكوليسترول عالي فمعناته احنا نحتاج نسوي lipids as a panel اللي تشمل كل انواع الفاينل برودكت اوف ليبيد اللي هي mainly cholesterol and triglyceride. وألسو راح نحتاج نسوي تيست شامل لكل أنواع اللايبوبروتينز اللي تكلمنا عنها ك fully screening tools. طبعا هذه تؤدى ليش نستخدم الليبيد بروفايل تيست to make a diagnostic for cardiac risk assessment or determine the risk of heart disease. اوكي فهذه راح تساعدنا ل الدايجنوستيك كدايجنوستيك تولز.
When it's necessarily to make an order for lipid profile. طبعا in general a healthy person or adult with no risk factor for heart disease ممكن يسوي checking every 4 years. بينما الناس اللي عندهم risk factors لا هذا لازم يسوي checking frequently checking for whole lipid panel. الناس اللي عندهم risk factor هذه الريسك فاكتور ممكن أن تشمل cigarette smoking for long time, being overweight or obese, has a sedentary lifestyle with unhealthy diet, physically inactive, age over 45 كلش ضروري إنه يسوي checking بالنسبة للفيميل لو تعدت ال 50 years old. لو كان عنده long term hypertensive، إذا كان أكو أي family history of a premature heart disease, pre-existing heart disease or already having a heart attack or diabetic. هاي كل هالريسك فاكتور تتطلب إنه الشخص regularly make checking for lipid panel. Okay, what does the test result mean? Okay, صح احنا سوينا order وعرفنا شو وقت نسوي order للتست وشو وقت نسوي checking للأعمار كم مرة وهالأشياء. خلونا نتعرف على شنو معنات مستويات الليبيد اللي راح تطلع لي، شنو تدل. طبعا in general based on the health organizations American College of Cardiology والAmerican Heart Association recommend that the risk calculators could be determined based on your 10-year risk of cardiac vascular disease. انطت فد indicators وقالت انه حسب دلالات النورمال فاليو للليبيد بروفايل لو حصلت زيادة بهذه الدلالات فهذا راح ينطي فد نسبة من الانديكيتر للكاردياك فاسكولار ديزيز. شنو هذه النسب؟ قالت لو انه ارتفع الكوليسترول او الليبيد ان جنرال عن النسبة الطبيعية less than 50% فأنت at low risk of cardiac vascular disease. لو ارتفع مستوى الليبيد أوكي بنسبة 5 إلى 7 أو 7.4% فأنت على البوردر لاين. لو ارتفع أكثر من 19.9 أو between 7.5 to 19.9 فأنت immediate has a risk factor of cardiac vascular disease. ولو ارتفع عن النسبة الطبيعية أكثر من 20% فأنت highly risk for cardiac vascular disease. أوكي فالمفروض التشيكينج يتخلى ببالنا يرتبط ويا هذا الجايد لاين للكولج اوف كارديولوجي على مود نشوف مدى تأثيرها كانديكيتر للكاردياك فاسكولار ديزيز. من أهم طرق التريتمنت which is highly recommended for people who have unhealthy lipid levels أفضل طرق علاجها أول شيء controlling شلون نقول اللايف ستايل أو make life style changing. هذه راح تشمل adapting the diet and making low with fat. نوصي البيشنت أول شيء بتعديل اللايف ستايل مالته. إذا كان الأكل مالته مليء بالدهون والساتوريتد فات وهالأشياء نوصي بأنه يقلل. إذا كان physically inactive نوصي أنه يسوي شوية رياضة. إذا كان smoking نوصي بأنه give up السموكينج. إذا كان overweight نوصي بإنقاص الوزن وهالأشياء. أيضا we have to control high blood pressure والdiabetic. هذا فشي كلش مهم. هذه كخطوات بدائية ل controlling or treatment unhealthy lipid levels. لو هاي الخطوات ما جابت نتيجة
نضطر إنه يضطر الدكتورز إنه يسوي فد ستيتنز drugs therapy اللي هو عبارة عن lowering low density lipoprotein cholesterol agent ينأخذ بجرعات محددة. إن شاء الله تاخذها بالفارماكولوجي in details يعني. هذه التو ستيبس تعتبر المين تو ستيبس for controlling and treatment ال elevated lipid profile. بالنسبة للmeasurement of lipid profile in general تقاس بجهاز السبكتروفوتوميترز، جهاز يقيس الامتصاصية، مقدار امتصاصية السامبل للضوء، طبعا من خلال ريجينات محددة تجي على شكل كيت تخلط مع السيرم، تؤدي في التفاعل محدد، وتقاس بالسبكتروفوتوميتر كامتصاصية. الامتصاصية تحول إلى تركيز وممكن من خلالها نعرف التركيز. اللو density lipoprotein عادة يقاس بطريقة indirect. شنو indirect؟ يعني ممكن نقيس الترايغليسيرايد والهاي density lipoprotein والفيري low density lipoprotein بالسبكتروفوتوميتر، من خلال قيمهم ناخذها نخليها فد بمعادلة معينة. هاي المعادلة راح تحسب لنا اللو density lipoprotein. اكو فد مرات اللو density lipoprotein الاندايركت calculations هذه ما تعتمد. شو كنت ما تعتمد؟ ما تعتمد لما يكون الترايغليسيرايد نسبته طالعة أكثر من 400 ميج بير ديسيليترز، معناته اكو serious problems. من يرتفع عن هاي النسبة نضطر انه نحسب او نستخدم طريقة الدايركت calculations for low density lipoprotein. هذه تشمل قياس ما يسمى بالبيتا برو لايبوبروتينز low density lipoproteins على مود تنطي او ما يسمى بالبيتا qualifications test على مود تنطي فد indicator حقيقي more real more accurate لل low density lipoprotein cholesterol. Okay, this slide will show you the reference value, a normal reference value, sorry, for lipid profile in general. راح تشوفون اكو يعني details for male, for female, for children, for teenagers, for young adult, and that sort of things. So you can have a look to them. أيضا كسمري راح نخرج بنتيجة إنه هي why you have to get a test for lipid profile just to assess your risk development of cardiac disease, and when you have to get it, this test, you have to get it regularly. Okay, what sort of samples you will need? You will need blood samples. Do you need any preparations? Sometimes you have to be fasting for 2 to 12 hours. Sometimes you can do it postprandial just to if you would like to checking the triglyceride. So this is the end. Thank you very much. If you have any questions, just let me know and keep in touch with me. Thank you.